ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ النهاردة هعمل لكم فيديو. هو ريفيو بسيط كده عن طقم الحلل طقم الحلل حلو قوي. طقم الحلل جرانيت. هو مش جديد عندي، هو انا جديد يعني وكل حاجة، بس هو كان ده في جهازي، مش لسه شارياه. يعني شارياه من حوالي سنتين كده، لان انا شايره كل جهازي شارياه اول على طول ما اتخطبت. ما كنتش مخزنه جهاز ولا اي حاجه. بصراحه ودي احسن فكره، يعني بتمنى ان كل الناس تعملها، لان اما انتي تفضلي تجهزي بنوتك وتفضلي تشيلي لها الحاجات، الموضه بتبطل، وبعد كده بينزل بعديها حاجات حديثه، وبعد كده بنفضل هي بتبقى عايزة تشتري حلل شكلها حلو، حلل شكلها زي البنات اللي زيها، فهتفضل تجدد في كل اللي عندها. فعلى ايه انتي تحوشي لها فلوس احسن؟ فبصراحة ماما ربنا يبارك لي في عمرها ويديها الصحة ويخليها لي يا رب، وما تحرمش منها ابدا، ويخلي امهات كل العالم يا رب. ما حرمتنيش من حاجة ابدا، وفعلا حوشت لي. هي قالت انا حوش لك فلوس. دي كانت فكرتها هي، يعني اني اشتري لك كل حاجاتي الجديدة كلها بتاعت الموضة بتاعت السنة دي، وتبقى كويسة يعني. فبصراحة كل حاجاتي لسه ما بطلتش، ولسه موجودة، ولسه الناس بتشتريها، ولسه فتقريبا مش عايزة اشتري حاجة، يعني لسه حاجاتي كلها موجودة يعني. وربنا يخليها لي يا رب، ويبارك لي كمان في اخواتي، وبصراحة ربنا يبارك لهم، ما تأخروش عني بأي حاجة. ربنا يخليهم لي كلهم، عيلتي اللي بفخر بيها وبحبها جدا جدا جدا. بس تعالوا بقى نشوف الريفيو النهارده عن الحلل. و آه، لا- يا رب تعجبكم يا بنات، عشان كل البنوتات العرايس الجديده اللي عايزين يشتروا اطقم، بقول لكم ان انتوا بجد ما تتاخروش ان انتوا تشتروا الطقم الطقم ده حلو جدا. الطقم ده جرانيت زي ما مكتوب عليه كده على العلبه، ده ميدان تركيا. الطقم ده كان على ايامي مكتوب نيو كده، لان هو كان جديد، كان احدث طقم نازل. هو كان غالي، كان اغلى طقم، وكان فيه السيراميك كان اغلى من السيراميك كمان. بس دلوقتي السيراميك انتشر قوي والناس بقت تطلبه قوي زيادة عن اللزوم. هو جرانيت وعليه طبقة مطلية سيراميك. الطقم ده حلو جدا جدا، وكمان لونه اسود وعملي قوي. الطقم ده انا بغيره، انا كان عندي طقم تيفال، اللي هو ده، اللي هو ده. استنوا هوريهولكوا حالا دلوقتي، اللي هي الحلة دي. الطقم ده باظ مني، سوء استخدام مني انا، اتخربش كده زي ما انتوا شايفين، بقى يلزق الاكل وبتاع، وبقيت اخاف ان انا اطبخ فيه بصراحه. انا حاولت كذا حل ان انا ابيضها، يعني اشيل الطبقه دي كلها، بس بصراحه بقيت اخاف لانه بقى يطلع بكل سهوله. فقلت اغيره. انا بستخدم الطقم بستخدم منه الحلل الصغيره كتير، فبقى يلزق لي الاكل، يلزق وبخاف منه، يعني اخاف ان هو يضرني على صحتي يعني، وبقى يضايقني بقى في تلزيق الاكل وبتاع. فقلت اطلع من الطقم انا هستخدم من الطقم اللي هنا ده، هستخدم منه الحلتين الصغيرين بس، مش هستخدم الكبار، لان الكبار اللي من الطقم كويسين لسه زي ما هما، مفهومش اي حاجه. انا بس عشان الحلل الصغيره هي اللي كنت بستخدمها دايما. تمام. تعالوا بقى نشوف الطقم الطقم ده يا بنات معاه مريالة مطبخ، ومعاه كمان طقم توزيع، وهم حوالي 5 حلل زي ما انتوا شايفين كده. تعالوا اوريكم بقى حاجة حاجة معايا. افتح لكم اهو العلبة اهو. اول حاجة هوريها لكم طقم التوزيع اللي هو ده عبارة عن مع ستاند كده اهو. ستاند كده زي اللي على العلبة بالظبط، هي كل حاجة في علبة. ومعاه مغرفة، معاه 6 حاجات. بس طقم التوزيع مش كويس، بلاستيك مش حلو خالص، يعني هما مديهولكوا كادو كده، يعني حاجة كده يعني. تمام. هو مغرفة
زي ما انتوا شايفين كده، مغرفة ومعلقة ومعلقة تانية شكلها غريب كده، تمام، ومعلقة دي اللي هي عاملة زي المقصوصة بتاعت المكرونة، ودي بتاعت المكرونة برضو. دي حلوة قوي، الطقم حلو وكل حاجة، بس المشكلة ان هو بلاستيك. انا كده كده جايبة طقم توزيع لوحده يعني، فانا مش محتاجاه، فمش هستخدمه. بس فتعالوا بقى شوفوا الباقي. الحلل، اول حل عندي اقول لكم الحاجات دي. اول حل عندي وكمان المريالة، صح، ما نشوف الحلة. المريالة اهي زي اللي في الصورة بالظبط، بلاستيك، خامتها بلاستيك برضو، مش هستخدمها. انا كده كده عندي المريالة بتاعتي، تمام. و كمان الحلل بقى. اول حلة معايا اللي هي مقاس 18. اول حلة معايا اللي هي مقاس 18 اهي. الحلة خامتها تقيلة، وبصوا اللمعة اللي جوه دي سيراميك خفيف. دي حتت عشان الغطا ما يتخبطش في العلبة يعني، بتتشال يعني، سفنجة كده محطوطة عشان الغطا وهو في العلبة. والغطا بتاعه سيليستين وازاز، وهنا في فتحات للهواء للبخار يعني. والحلة زي ما انتم شايفين شيك قوي قوي، وبصوا الشكل رهيب، رهيبة، ولونها حلو. اللون الاسود ده حلو قوي، مش هتعبكم في التنظيف، تحفة يعني، حلوة قوي، هتعجبكم. دي اول حلة. تاني حلة بقى، هم حاطين كل حاجة في علبة، كل حلة في علبة. تاني حلة اللي هي مقاس 20، برضو نفس الموضوع، ده مقاسها، واهي، والغطا من جوه، وخامتها تقيلة تقيلة يعني، تقيلة يعني مش قادرة اشيلها كده، تقيلة. ومن ورا اهي، من ورا طبقة سيليستين. بصوا مكتوب عليها سيراميك، ومكتوب عليها جرانيت. وحلوة قوي، انا بصراحة عجباني جدا، وعجبني لونها، وعجبني كل حاجة فيها بصراحة، وعجبني كل حاجة فيها بصراحة، لان انا بصراحة اللي منقيه يعني، انا وماما اللي منقين كل حاجة مع بعض، فكل حاجة عجباني يعني، فمش عايزة اغيرها ولا اي حاجة. اهو دي تاني علبة. تالت حاجة، اللي هو مقاس 24. عايزة اقول لكم ان الحلل عشان مربعة مقاسها كبير، نزلت لكم على الارض عشان اصور، عشان تقدروا تشوفوها كويس. اهو دي مقاس 24 زي ما انتوا شايفينها كده، بس بصراحة انا مش هفتحها عشان انا مش هستعملها دي، هي ما تختلفش، هي زي التانية. بصوا انا هستخدم بس الحلتين الصغيرين اللي انا وريتهم لكم، تمام. وكمان في الحلة التانية اللي هي 28، اللي فاتت دي كانت 24، دي اللي هي 28 بقى. يعني عاملة ايه، عاملة لكنها بالظبط زي الطاسة اهو، عاملة لكنها زي الطاسة كده، تعملوا فيها الشاورما، تعملوا فيها شايفينها، وكبيرة، مقاسها كبير اهو، ومقاسها حلو قوي، حلوة جدا. الطقم بصراحة كله تحفة يعني. وكمان في واحدة تانية، هي دي مقاسها 24، والمقاس الكبير في واحدة تانية مقاسها 24 برضو، بس اللي هي
اللي هي الطويلة. يعني ايه الطويلة؟ اللي هي هوريها لكم دلوقتي، اللي هي المربع زي اللي معمولة على الكرتونة كده، يعني عالية شوية. هوريها لكم حالا دلوقتي. عايزة اقول لكم تقال جدا جدا اهو. اهي الحلة زي ما انتوا شايفين كده. دي مقاس برضو مكتوب عليها 28، ودي مكتوب، الاتنين مكتوب عليهم 28. دي ودي، واللي هي دي. بس دي قصيرة يعني مضغوطة شوية، ودي يعني عالية شوية. الطقم حلو وكل حاجة وتمام، بس في مشكلة ان هو قصير. يعني اما تيجوا تغلوا وعايزين تحطوا حاجة فيها مية كتير، هيبقى في مشكلة، لان هو مش طويل، هو مربع. تمام، مش مدور فطويل كده. بس حلو جدا جدا، وجرانيت وسيراميك حلو، ومش هيتخربش معاكم، وشكله يجنن، وحاجاته حلوه قوي قوي. وبجد زي ما قلت لكم يا بنات، ان انتوا تحاولوا ان انتوا بجد تشتروا كل حاجاتكم جديده. ما تقعدوش تحوشوا الحاجات اللي هي او مثلا تشتروا طقمين، يعني تفضلوا مخزنين عندكم طقمين، وتسيبوا طقم تاني او طقم تالت ان هو ينزل على الموضه، ينزل حديث. لان انتوا عشان بعد ما تجيبوا جهازكم وتجيبوا حاجاتكم بعد كده تيجوا تبصوا تلاقوا كل الموضه بتاعتكم بطلت، هتزعلوا جدا. فجيبوا حاجاتكم على الموضه، وجيبوا حاجاتكم حديثه. انا عارفه طبعا ان الفلوس كل حاجه كل مدى وبتغلى وكل حاجه، بس برضو اما انتوا اما تجيبوا كل حاجاتكم وتيجوا بعد كده عايزين تغيروها، ما هو ده برضو ده، يعني ده كده لكنكم ما عملتوش حاجه، لكنكم بتبداوا من اول وجديد. فانتوا حاولوا ان انتوا تعملوا كده بس. ويا رب يكون الفيديو عجبكم، ويا رب اكون فدتكم وقدرت اكون فدت البنات العرايس الجداد. ربنا يسعدهم ويهنيهم في حياتهم، اللي هم مخطوبين او اللي هم بيجهزوا نفسهم وخلاص قربوا يتجوزوا. ربنا يسعدهم ويتمم لهم على خير يا رب. وبس، ده كان الفيديو بتاعي، وده الطقم بتاعي. الطقم انا عندي طقم تاني، طقم سليستين، وطقم ألمونيا، وطقم تالت. انا جايبه 5 تطقم، فاول طقم بس طلعته واستعملته، باقي الاطقم كلها مخزناها و... ومخزناها، فبطلع منها كل ما بعوز حاجه يعني. ده اول طقم اطلع منه، يعني يعني انا استعملت طقم، ده تاني طقم. طبعا انتوا مش كلكم تشتروا 5 تطقم ولا اي حاجه، بس انا عشان انا بنوته وحيده فماما بس ايه، ربنا يبارك لي فيها بس في عمرها يا رب. بصراحه يعني جابت لي كل حاجه، كل اللي يخطر على بالكم، كل اللي محتاجاه واللي مش محتاجاه وكل حاجه. بكره ان شاء الله اوراكم على المطبخ بتاعي والشقه، واشوفكم واوريكم قد ايه جايبه حاجات كتير، والشقه عامله ايه. آه ربنا يبارك يا رب، والحمد لله. يعني ربنا يبارك لي في عيلتي يا رب، ويخليهم ليا. بس يا بنات، ويا رب تكونوا استفدتم من الفيديو. ولو عايزين اي حاجه اوريها لكم قولولي، واكتبوا لي كومنت وقولوا لي، وانا من عينيا حاضر اعمل لكم كل اللي انتوا عايزينه ان شاء الله. وانا مش ناسيه تعليقاتكم، مش ناسيه الحاجات اللي انتوا طالبينها، ان شاء الله هعملها واحده واحده. وبس كده، ويا رب اكون فدتكم ان شاء الله. واللي عجبه الطقم ونزل شافه يدعي لي، ويدعي لاهلي، ويدعي لزوجي. ربنا يبارك لي في عيلتي كلها يا رب ويخليهم لي، واسالكم الدعاء ليا يا رب. وبس، وما تنسوش تعملوا لي لايك واشتراك في القناه، وتسيبوا لي كومنت عايزين ايه، او لو حتى بس الطقم عجبكم او ما عجبكمش. اشوفكم على خير ان شاء الله. اشوفكم في حاجه جديده نتعلمها مع بعض ونعملها مع بعض، او نشوفها مع بعض. اشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.